فأقسم ربنا عز وجل بالسماء العالية الواسعة وما فيها من بروج مبنية ضخمة لا يقدر على ذلك إلا الرب الجليل القدير الموجد الواحد الأحد الفرد الصمد. فإذا رأيت عظم الخلق عظمت الخالق، فليس المقصود بذكر هذه العظمة، ليس المقصود من ذكرها أن تمط شفتيك أو أن تبلع ريقك عند ذكر هذه الأشياء، وإنما المقصود أن تعظم ربك وأن تجل ربك وأن تصرف إليه أعمالك ظاهرة وباطنة. أقسم ربنا عز وجل بالسماء ذات البروج.